كتير مننا عايز يعرف الصوت ده بيكون صوت ايه، صوت الونة او صوت الوحة اللي حضرتك سامعه ده طبعا بيظهر في مكان كتير، واحيانا بيكون في مكان جديد. كتير من الناس بعتت لنا اسئلة علشان تعرف ده الصوت ايه. احب ابشرك واقول لك ان ده صوت الشواكيش بتاعت القسيمة هي اللي بتعمل الصوت ده. مادام كده كده عندك في الاتجاه ده مع التزويد بس بتبدأ تظهر معاك فدي الشواكيش.